واحة ساحرة دعاني صديقي هشام لزيارته في مدينة جانت حضرنا أمتعتنا وركبنا السيارة وسلكنا طريقا طويلا بين الكثبان الرملية تحت أشعة الشمس الحارة لم نر إلا الحلفاء وبعض الجمال تسير بخطا بطيئة وصلنا إلى المكان المقصود فاندهشت لما رأيت واحة ساحرة استفت على اليمين أشجار النخيل تتدلى منها عراجين التمر الشهي وعلى اليسار مزرعة لمختلف الخضر والفواكه وبينهما قنوات المياه العذبة تتدفق من بئر في أعلى الهضبة التفت نحو هشام وقلت ما أجمل بلادنا قال تعالى يا سمير إلى الخيمة لنرتاح وسنذهب غدا لزيارة الطاسيلي ترجمة نانسي قنقر